برشلونة نقرأ في صحيفة سبورت، هل هذا التوصيف بالفعل هو يصف حجم ما حدث بالأمس سقوط برشلونة أمام سلتيك؟ بالتأكيد طبعا. يمكن نتيجة الأمس أعتقد أنها مفاجأة للجميع، لأن الكل كان يتوقع برشلونة يحقق فوز مريح جدا وانه يتأهل للدور القادم بسهولة، يحقق ايضا رقم قياسي في عدد الانتصارات في دوري ابطال اوروبا بالنسبة للفريق طبعا. لكن طبعا كانت المفاجأة الغير متوقعة من الجميع ان الفريق يسقط ويسقط بالخسارة، وكان متأخر بهدفين. فانا اعتقد انها طبعا مفاجأة. نتحدث عن الطرح الذي طرحته يعني صحيفة سبورت. مثلا نقرأ في صحف أخرى كصحيفة ماركا مثلا تعنون مرة أخرى على طريقة تشيلسي، يعني تستذكر مباراة نصف نهائي الموسم الماضي. يعني هذه السطحية التي تناولت فيها سبورت هذه المباراة هل تخفي ربما ضعف في برشلونة؟ هل تجرب صحيفة سبورت أن تخفي أخطاء تكتيكية بدل الحديث عنها؟ لا بالفعل طبعا، يمكن أخفت بالفعل أمور كثيرة جدا إن احنا المفترض إنها كانت تتحدث عنها بتحليل فني متكامل بالنسبة للمباراة. لو كلمت طبعا عن الأخطاء الدفاعية والواضحة والمتكررة طوال هذا الموسم، واضحة تماما وعليها أن تعالج مثل هذا الأمر أو تناقش مثل هذا الأمر. ده أمر مهم جدا. أيضا بالنسبة لنسبة الاستحواذ في المباراة، برشلونة استحوذ على المباراة بشكل كبير جدا، ولكن في النهاية بلا فعالية وبلا أهداف. فبالتالي يمكن الفريق بقى محتاج لدعم دفاعي ودعم هجومي في الجانب الآخر، وبالتالي على الصحيفة أن تتناول هذين الجانبين بشكل منظم وبشكل دقيق جدا، لأنه لا يجب أن يكون مثلا دفاع مثل سيلتيك أنه يتحدى فريق برشلونة طوال 90 دقيقة والهدف يأتي في الوقت المحتسب بدل الضائع. فده يؤكد طبعا أن في هناك أخطاء كبيرة جدا، وعلى المدرب أن يعيد حساباته في فترة الانتقالات الشتوية القادمة، سواء بالدعم في الجانب الدفاعي وأيضا في الجانب الهجومي إذا كان برشلونة يرغب بالفعل في أن يتواجد على الساحة العالمية وأن يكون الفريق الأفضل على مستوى العالم. نتحول إلى إيطاليا وصحيفة لا جازيتا